مساء الخير عليكم، إزيكم؟ النهارده بقى جايبة لكم وصفة كلنا بنعشقها، كل مرة كده بنشم ريحتها في المولات أو الكافيهات قلبنا كده بيدوب معاها، السينابون. مين فينا ما حبش اللفة الطرية اللي متغطية كده بقى بصوص القرفة والكراميل، والريحة اللي بتخلي البيت كله ريحته حكاية. أنا النهارده بقى كده عاملاها لكم في كذا صوص وفي كذا يعني flavor، كل الحاجة كلها مع بعض كده متناسقة وطعمه يجنن. العجينة هشة والطعم ولا أروع. عملنا السينابون النهاردة بالبيستاشيو وبالكراميل وبالنوتيلا وباللوتس، طعمه تحفة. الوصفة النهاردة مش بس لذيذة، لأ كمان اقتصادية وسهلة، وممكن تفرحي بيها ولادك أو تعمليها للضيوف كده جايين فجأة، أو حتى تدلعي نفسك مع كوباية قهوة كده والسينابون السخن. يعني لو انتي بتحبي بقى ريحة القرفة والعيش الهش والصوص الكريمي اللي بيسيح في البق، يبقى الفيديو ده ليكي. فيلا بينا بقى عشان كده نبتدي الوصفة بتاعتنا، ومكونات موجودة في كل بيت. الناس بقى اللي بتدور على الطريقة المظبوطة اللي تطلع كده طري وهش والصوص بيسيح كده من فوق ويبقى طعمه تحفة، مش أي حد بيعرف يظبطه. النهاردة بقى هقول لكم على الوصفة دي بكل أسرارها خطوة بخطوة عشان نعمل السينابون في البيت بنفس الطعم اللي بنشتريه ويمكن كمان أحلى من بره. فتابعوني كده في الوصفة بتاعت النهاردة، إن شاء الله هنزل لكم الوصفة كاملة. تابعوني وإن شاء الله تعجبكم وتقولوا لي رأيكم في الكومنتات عن رأيكم في العجينة. فتابعوني إن شاء الله هنزل الطريقة بالتفصيل الممل.